نسمعك أجي. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير، ما ناقصكم حتى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيتكم بهذا الفيديو جديد، هذا البزطام بالكروشي كيجي رائع البنات. شوفوا معايا هانتوما هنا كنديروا يعني ال permis ديالنا، carte guichet، نديروا البطاقة الوطنيه، نديروا فيه حتى الفلوس. المهم تيجي رائع كما كتشوفوا معايا. انا درتو بهذا الحجم، تقدروا ديروا كبر، تقدروا ديروا صغر. المهم راه كيجي زوين وكيطلع بالزربه. نتمنى هذا الفيديو اللي عجبكم، ما تنسونيش من ال like والاشتراك، الله يجازيكم بخير. شجعونا بال like والاشتراك والتعليق. بسم الله على بركة الله. انا بديت معكم هنايا، انا كنت déjà صايبت يعني من قبل، صايبت هاد السلسلات. انا درت هنايا 63 سلسلة، حيت غادي نقسم على 3 من بعد ان شاء الله، غادي نقسموا هذا العدد على 3. بسم الله على بركة الله. عفوا، انا غادي ندير هنايا غرزه العمود، خصني ندير غير غرزه الحشو، ما غاديش ندير غرزه العمود. غادي نحل الخدمة هنايا، انا خطات. غادي نديرو هنايا، غادي الخدمة كلها ديالنا تكون على شكل غرزه الحشو، يعني خدمتنا هي هذه كلها غرزه حشو كيف ما كتشوفوا معايا، غرزه حشو. الغرزه ساهله وزوينه وكتطلع بالزربه، يعني هذه الغرزه simple، ما كاينش يعني اي بنت تقدر دير، اي مبتدئة تقدر تخدم هذه الخدمة هذه. صافي نخدموا الخدمة ديالنا كلها كما قلت لكم على غرزه حشو، كلها فوق كل سلسلة غرزه حشو. غادي نخدموا على طول السلسلة ديالي ان شاء الله. انا نخدم هذا الشيء كامل، وملي نوصل ان شاء الله لاخر السطر نرجع معكم باش نشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي نديروا الدورة ديالنا. سمحوا لي على الصوت ديالي، راه ضربني البرد شوية، كنعتذر منكم. انا نكمل ان شاء الله ونرجع معكم. وصلت لاخر السطر كيف ما قلت لكم البنات، ها انتم كتشوفوا الخدمة ديالنا كيفاش جات. غادي نرتفع بسلسلة وحده وغادي ندور العمل ديالي وغادي ندخل في اول سلسلة كيف ما كتشوفوا معايا، اول سلسلة. وغادي نمشيو على نفس الطريقة، يعني فوق كل غرزه حشو غرزه حشو بدون تزايد ولا تناقص. كنعتذر منكم البنات، سمحوا لي على التصوير وعلى يعني الاضاءة شوية ما واضحاش. المهم نتمنى تكون الخدمة كتبان لكم مزيان. انا خدمت شوية متقونه، كنزير كتجيني شوية ندخل الكروشيه بصعوبة، هذه خدمتي انا متقونه ومزيره. المهم هانتوما كتشوفوا معايا غادي نستمر هكذا فوق كل غرزه حشو وغرزه حشو. انا غادي نستمر البنات على هاد الطريقة هذه، وملي نوصل ونرجع معكم ان شاء الله، نوصل لاخر يعني المستوى اللي غادي نرجع معكم ونقول لكم شنو درت فيه ان شاء الله. انا وصلت لهذا المستوى هذا، يعني هذا القدر هذا من الخدمة. هنايا غادي نخلي هاد، هنا غادي نخلي 21 غرزه ما غاديش نخدم فيها، غادي نحبس وغادي نرتفع سلسلة وندور العمل ديالي وغادي نخدم غير على الباقي. هذا غنخلي هاد، غادي نبقى نمشي ونجي غير في هاد الجهة الاخرى، يعني غنخدم على هاد الاتجاه هذا. صافي بحال ديما كنرتفعوا بسلسلة وندوروا العمل ديالنا ونخدموا فوق كل غرزه حشو غرزه حشو. ساهله البنات الخدمة ساهله. انا البنات خدمت هاد البزطام ولا هاد المحفظة، خدمتها بالخيط ديال القيطان، غير انا سربتو شوية غليظ، ما درتش رقيق، سربتو يعني على 4 الشعرات، يعني كيجي غليظ. وهذا فكرة على فكرة البنات، هذه راه من اختراعي. صافي غادي نخدم حتى نوصل للقياس اللي بغيت ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات رجعت لكم من بعد ما وصلت لهذا القياس اللي بغيت انا، عاوتاني ارتفعت. غنشوفوا معايا باش تفهموا مزيان. هنا عاوتاني غادي نحسب 21 سلسلة، غادي نخليها من هنا وغادي نخدم غير 21 سلسلة. انا البنات كملت، سمحوا لي الفيديو تقطع ليا، ماشي مشكل. المهم هاد الخدمة هي واضحة، يعني بلا ما تحتاج الفيديو، راه الشكل ديال القطعة يعني شارحه نفسها بنفسها. خدمت هنايا 21 سلسلة وزدت عاوتاني 21 سلسلة وبقات لي 21 سلسلة، خدمتها كلها حتى الفوق. شفتوا معايا البنات؟ ها هنا دابا غنوريكم كيفاش. هانتوما شوفوا معايا هنا، انايا عبرت راه كيجيو قد القطع في الطول ديالهم. هنايا عندنا 13 سنتيم. نتوما البنات شفتوا، انا اختاريت هذا القياس، نتوما تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. وهنايا 13 سنتيم، يعني القطع خاصهم يجيو قد قد، حيت غادي نطويهم من بعد ان شاء الله يجينا البسطام ولا المحفظة يجينا هكذا مقادين. وهنا 13 سنتيم. شفتوا البنات القطع ديالنا تيجيو متساويين. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي يعني نجمعوا هاد القطعة ديالنا. وهنايا درت فيها تقريبا 3، نشوف 23 وقيله 23 سنتيم في الطول ديال القطعة الاخرانية. غادي نطوي القطعة الاولى عليها القطعة الثانية. شفتوا هكذا باش كيجي داك الجويب، تيجينا الجيب الاول والجيب الثاني. كنخيطو من هنا، كنعاود نطوي القطعة الفوقانيه حتى هي على جوج كما كتشوفوا معايا. غادي نخيط لا جناب ديالها من هنا ومن هنا باش يبقى لنا داك الجويب. ودابا غادي نطوي باش يبان لكم الشكل ديالها كيفاش كتجي. شفتوا البنات راه كتجي رائعة رائعة رائعة، يعني الاتقان والجودة، وكاين شي حاجة مختلفة وزوينه ديال اليد. بالنسبة للبنات المبتدئات غادي كنثبتوا هكذا القطعة ديالنا، نشدوها من هنا، كنشدوها كنطويوها ونثبتوها بكل قطعه على خط ديالها، كنثبتوها بهاد بلاتي نقادها مزيان باش ملي نخيطو تجينا الخدمة ديالنا مقاده. نثبتوها. اللي عنده الفليل ديال باتشا يثبت بهم، انا عندي غير جوج، انا ثبت بهادو. تقدروا ديروا الفليل ديال باتشا كيجيو احسن، اولا اي هاد اش كيتسمى، والله مشات لي السمية ديالهم هاد اللعيبات. المهم كتثبتوا السلام. المهم كنثبتوا القطعة ديالنا كاملين من الجوانب ديالهم كلهم، كل وحده كنحطوا فيها قطعه كنثبتوها مزيان. هانتوما البنات شفتوا هاد الفليل كيجيو زوينين في الطريقة، يعني كتثبتوا لنا احسن، كيدخلوا بالزربه وما كيقطعوش لنا، ما كيخسرش لينا الخيط، حيت ما الراس ديالهم مكور. انا عفوا تحلات ليا القطعة هادي، غنعاودها عاودنا ندير الفليل حسن. صافي بهذا الشكل هذا، وحده من هنا وحده من هنا وحده من هنا وحده من هنا، حتى هي تحلات غادي نعاودها. انا غير مع التصوير ما لقيتش الفليل، درت غير هادو قضيت بهم، ولكن نصيحة ما ديروهمش، ما زوينينش، كيطيحوا وكيخسروا الخيط. عاوتاني نفس يعني نطوي هذاك الشكل القياس اللي بغينا ديال هاد القطعة الفوقانيه، واحد القياس قد القياس التحتاني، حتى هي كنثبتوها من هنا. وغادي نجيبو البرا ديال التنظيف تكون خاصة بالكروشي، الراس ديالها غليظ. والخيط، وغادي ندور شو البنات. صافي وغادي كيف ما قلت لكم غادي نخيط القطعة ديالي، يعني عادي كنخيطوها بالبرا والخيط. كنعتذر منكم مرة اخرى على التصوير، انا الخيط هذا حليتو يعني مابقاش غليظ كيف ما خدمت به. هنا درت جوج شعرات، كنخيطوا عفوا نخيطوا القطعة ديالنا بهذه الطريقة هذه. انا غادي نستمر، غادي ندور على القطعة ديالي كاملة بالبرا والخيط، ونرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي كيفاش جا. ما تمشيو فين، بقاو معايا. انا بنات رجعت لكم بعد ما كملت الخياطة ديالي. شوفوا معايا كيفاش جات القطعة، هانتوما كتجي رائعة. ها هي كنديرو هنايا مثلا رخصه السياقه، البطاقة الوطنية، البطاقة البنكه، راكم عارفين اي حاجة كتدخل. والقياس يبقى اختياري البنات. هنايا كنديرو الفليسات، الله يكثر علينا يا ربي ويعطينا على قد نفع. صافي نقدروا البنات نديرو فيه اي حاجة، راه كيهز بزاف، كيهز تبارك الله. وبالنسبة هانتوما البنات شوف كيجي رائع رائع والله العظيم، لا رائع ما شاء الله. نتمنىكم تطبقوا هذا العمل. كناخذوا داك الطرطقيات، انا عندي هاد الصغيوري ما جاونيش، انا غير وريتكم، انا غناخذ داك الكبار ان شاء الله. هذه ما جاتنيش زوينة، ما كتتليش مزيان. كنخيطو هنا عادي براو الخيط وكنسدو صافي، هذا هو اللي كاين. هكذا كنكون وصلنا الفيديو.